يا الله، مساء الخير شباب، شلونكم؟ شلون الاخبار؟ زينين ان شاء الله. مقطع ثاني للمحمية، راح يجيبنا الحمام الملكي. اليوم جبت هذا البلبل، جبت هذا البلبل صغير. هاي الجاوة قامت تلم عش، الفلاجس اصلا قام يلم عش. هاي الملك وذيك العسلية وذن الحمامات. هذني خطية، هذا الجاوة النثية قبل لا اذبهن هنا البزونة ضربتهن بالقفص ووقعتهن. هسه جنحة ما ادري شنو سالفته، يطير بس ما يلقط. وهاي من ساعة جبناها سمنانة طاني اياها، هاي جيت لقيتها هنا مبيضة خطية. شوف بيضتها، هاي الجاوة، هاي الجاوة هنا جاية تلم بهذا القفص الكبير هذا طاني اياه. الملكيات هاي عسلية، اكو واحدة بعد عسلية ثانية. هسه اللي طيور صلوات جاي يلم العش بالهاي كلها، بس اكو بين حتى بالشجر جاي ياخذون العش يسوون بالشجر. خلي هنا بكل مكان عافية ما له علاقة. ذاك البلبل مالتنا، هاك هو تألف. شلون يتألف هسه؟ ظل قام ينزل هسه، ينزل ياكل يم هنا وهاي. شوف هاي جاي تلم عش. أنا بعد نعمل حتى هاي هذا الزيت بعد ما شايلين. هاي النافورة بعد ما شايل، هاي النافورة عندي من زمان هنا ظل. صار مسوي لي شلال بس ما أدري بعد ما مقرر وين أخلي بيا مكان. ارتفاعها كلش زين، ارتفاعها سويتها 4. هاي الحمامة مالتي، هاي اللي لقيناها بالشغل لقيتها خطية مضروبة جناحها هسه صحت، ما متألفة جاي تاكل من ايدي. الو جبتها الدجاجة ما ادري هي جابها ابوي. ها. هيك جاي تلم عش. ذاك خطير المضروب، ذاك فحل من الطيرة. صور هي الطيرة جاي المضروبة، هذا جاي من هسه. الملكيات شكلهم حلو. صور حد دجاجة. قلت له كل شوي اجيب، اقول لك وين السرنجة هاي اللي عندك ذاك اليوم جبتها؟ السرنجة جوا، جيب لي اياها. شنو هاي؟ بلبل، جيب لي اياها السرنجة. بلبل عادي، بلبل صغير. نزل. ايه ذيك الحمامة هسه صحت شوية زينة، جاي تصعد تنزل على فختي. وين القفص؟ حسين؟ أنا كبين زوجات، أنا جبت فيه بلبل، كبين زوجات ذن الملكيات الحمام، بس ما ميسن ذاك اليوم باع علي هن ذن الزوج يمكن. اي والله ذن البيضة وهاي الصحراوية هن ذن زوجات. شوفوا هاي هي مالتنا، هاي جبناها شلون هسه زين يعني. وكلها وهاي ما تخاف، شوفوها تلزم يعني ما تخاف، قامت تاكل يا هنا. هسه صحت شوية. جيبي لي سرنجة. ها؟ ما تعطيني. لا جيب، روح شوف لنا سرنجة، حتى تقول لهم، قول لها اريد سرنجة. هاي خطير فقتي، هاي كانت هنا مسوية عش من ذن البريات. وطلعن بعد ما طبن بيهن بياض هن خطية. ما قدرت بعد لان مو مال احبسهن جوا، وانا على اساس اعوفهن هنا، بس انه من طلعن بعد بيتهن هن بياض بالعش هذا مالتهن. ما ادري انه بيض هسه البيضات ما ادري، بس اكو بيضات انا شفتهن. هذا اريد هذا الرف جبته البوفيه، اريد انزل بيه لان الطيور مالتي الفوق الغافل عندي شوامل او شعله زوج بيهن، اريد انزلين هنا هم شكلهن حلو هن. يلا هسه اريد ارتب هاي، بس اريد اطلع مني صندوق وهاي الاغراض الزايده اخرها. ما شاء الله الحديقه مترسه بس صبار، شيني ما هاك مع الصبار ايش قد. شوف داير ما يدورها حاط لنا الحج الصبار، شو يقولون عليه مبارك، ما ادري بعد. يلا نقطع بعدين وافيكم مقطع ثاني ان شاء الله. شوف شو نجيب بعد. في امان الله.